بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين. اللهم أنت السلام منك السلام وأينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تقبل منا هذه النکاح وجمعكما في الخير. الہ العالمین اس نکاح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ